بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نحب نعرف بالتجربة اللي هي تجربة بتنسيق مع وزارة المالية مشروع إسكان الزجاج بمنى. وهذه التجربة كما هو مبين لانطلاقة مشروع انطلاقة سميناه هو مشروع منطقة مكة الخيري، عمارة المساجد القائمة وتبريد خيام منى. نقصد بالقائمة هي المساجد المكيفة واللي أجواءها متلوثة، لأنه هذا المشروع أسس لحل مشكلة تلوث التكييف ونقص التهوية، مشكلة نقص الأكسجين داخل المبنى المكيف مثل المساجد، مشكلة الأمراض المعدية، مشكلة الربو والإكزيما، مشكلة الخمول والكسر وضعف المناعة. والتبريد أو النوع من اللي استخدم التكييف في التجربة هو تكييف سمي بالآيون. نقصد بها انوفيتيف اكسجين ناتشورال كولينج، اي تبريد بالاكسجين، تبريد طبيعي بالاكسجين في للمباني المكيفه، اي نستخدم المواد الطبيعيه. ونحن التجربه هذه على خيمه تقريبا العدد الموجود فيها 40 حاج كانوا يناموا فيها مدة أيام منها 24 ساعة. وحنعمل لقاء بس أول نشرح على التجربة والتكييف المستخدم إيش يختلف عن أي تكييف آخر. التصوير مستمر معنا. طبعا نبغى نشرح على النظام او التكييف اللي استخدم في التجربه. التكييف هذا في الجدول عباره عن 4 مكيفات، لانه الخيمه هذه عباره عن 4 خيام، مقاس كل خيمه 4 في 4 16 متر مربع، فاستخدمنا 4 مكيفات. المكيف الاول هنا في الجهه اليمنى يعتبر مكيف يستخدم الأكسجين، يعني الهواء الخارجي 100% هواء خارجي يسمى فريش اير، ونحن أطلقنا عليه أكسجين لأنه هو التهوية هي الأكسجين، ندخل الأكسجين على الجو المكيف. فهنا الهواء يجي للمكيف، حنصور من الخلف، يجي من خارج الخيمة ويدخل على المكيف. طبعا هنا المكيف تم تحويله، هذا مكيف شباك، تم تحويله انه يعطي الهواء من الاعلى ويسحب من نفس الهواء من بعد الجدر من الخارج. فهذا اول مكيف يسحب هواء 100%. المكيفات اللي هي 24,000 وحده تعطي 800 قدم مكعب في الدقيقه، فهذا بيعطينا 800 قدم مكعب في الدقيقه. طبعا لا مؤاخذه، لا، هذا مكيف بيدور الهواء. هذا المكيف اللي بنتكلم عنه بيسحب اكسجين، يعني هذا الان اللي خارج من هنا اكسجين قلنا انه هواء متجدد 100%، ما يتدور في المكيف، هواء خارج يسمى فريش اير. طبعا هنا درجه حرارته الان 14 درجه، بينما برا ممكن يكون اكثر من 34. يعني استطاع المكيف هذا ينزل 20 درجه، والمكيفات اللي بتدور الهواء ما تنزل 20 درجه، دائما تنزل 10 12 درجه. طبعا هذا المكيف او المكيفين هذه جنب بعض بتعمل زي اي مكيف عادي، بتدور الهواء، لان احنا خلطنا بين النظامين. هذه بتدور الهواء، وهنا الدرجه 12 درجه الهواء الخارج. فهنا يسمى هذا راجع او ريتين، وهذا سبلاي زي اي مكيف سلك او مكيف شباك. هنا المكيف الثاني اللي هو تدوير الهواء، وهنا عندنا المكيف زي المكيف اللي في الجهه اليمنى من الجدول. هذا المكيف برضه 100% هواء متجدد اكسجين.
وهذا الاكسجين ساعد انه يخلي جو الخيمه جو منعش. والاخوه لما جو اول يوم كانوا جايين من مزدلفه في النفره، سالناهم هل في روايح، هل كذا. الحين نتقابل مع الاخوه. الاخ الكريم، انت يعني كنت موجود في الخيمه يوم العيد؟ اي نعم. فاوصف لنا الجو في الخيمه. والله بالتحديد في النهار يعني كان الجو حار، كان اكثر ما كان مزعجنا اللي هو طال عمرك انه ينطفي كثير يعني. الكهرباء تنقطع. ايوه كانت تنطفي كثير. طيب ليله 11 يعني يوم العيد اللي هي البارح؟ لا جيده جدا بالتحديد في الليل يعني. هو نحن عندنا درجات مسجله. ايوه. الخيمه اظن وصل 21، لكن بالنسبه نحن نتكلم عن نقاء الهواء انه متجدد. هل شعرت بهذا الشيء؟ انه هواء متجدد بالنسبه 40 شخص موجودين، هل في روائح بتشمها؟ لا ما شاء الله، يعني روائح انا ما حسيت في. لانه حقيقه لما يكون اكسجين موجود هو ما يخلي الروائح تنتشر ولا تنتقل العدوى والامراض والروائح. العدوى والروائح تقريبا متشابهه. الروائح ما كان فيه. الحمد لله. احنا لما جينا بارك الله. نعم الشيخ. لما جينا بارك الله فيك، والله كل شيء زين، كل شيء طبيعي. نعم. هذا بالنسبه لي انا، كل انسان له. كيف شعرت الجو يعني في كتمه على 40 ما شخص؟ شعرنا لا كتمه ولا شيء. لانه 40 شخص في المكان هذا كثير. شعرنا التكييف كويس. نعم. والموقع كويس، وما نبغى اكثر من كذا. الحمد لله. اي نحمد الله ونشكره، نسال الله ان يوفقكم بالتوفيق. امين. ايوه. الدكتور ناصر، ادينا كذا انطباعك عن الموضوع، التجربه من ناحيه الجو. بسم الله. بالنسبه للتجربه، تعتبر فريده من نوعها حقيقه كما سمعنا منك، وهي تجربه سعوديه رائده، وهذا سرنا. الشيء الثاني العائد من هذه الفكره، هذا المخيم، انه ينقي لك الهواء، يسحب لك الروائح. اضافه هل شعرت بالشيء ده؟ سحب روائح انه الخيمه ما في روائح؟ الحمد لله. لا الخيمه الحمد لله ما في الحمد لله. روائح. حتى وجدنا افضل شيء انه ما في بعد روائح، الحمد لله ما في. وهذا زي ما قال صحيح. الدكتور والمهندس كثر قد ما فيه من عدد كريحه ما امانه للامانه. يعني يعتبر انه يعني ملحوظه الشيء. ملحوظ. اما كبروده فهي كانت في الليل افضل من في النهار. ممكن على اساس لا هو نحن حنكتب تقرير لمنى وخيام منى انه في مشاكل في النهار، وحنكتبها ونبنيها هي. وحقيقه الليله حيجي مستشار وحنقول له عليه. مستشار من جامعه ام القرى دكتور عشان يقيم التجربه، وحنقول له ملاحظاتنا ليش الحراره ترتفع في النهار. نحن ترتفع مو من دخول هواء حار بل من دخول ضوء الشمس. حلول يعني هو صديق للبيئة، وهذه ميزة يعني عظيمة هذا المكيف. صحيح، نحن ما استخدمنا الا ما هو صديق للبيئة ولا شيء، وهذا بحد ذاته مكسب خاصة الحمد يا اخي احنا اليوم حافظ على درجة الحرارة الخارجية احنا اليوم ويعطي البرودة التي نطلبها داخليا. الآن نتكلم عن الخارج، يعني الآن الحرارة برا ما هو زي حرارة المكيفات الثانية. حنشوفها. نعم. احنا اليوم في نعم. الحمد لله. لما نقارن وضعنا الوقت الحاضر بالوضع السابق، ونحن نبغى نروح للأحسن بالماضي، لأنه التلوث هذا موجود في المباني. نعم. وإن شاء الله سبحانه ويقدركم يعني الله يعيننا يعني تدريجيا نغير، إن شاء الله. لأنه هذا تغيير إن شاء الله. لما جو برضه كنت معاهم اول باول يعني. نعم. اول ما جاء كان في عطل وجاء المهندسين، لاحظت انك انت معهم اول باول وحسيت انه في عندك معلومات وفكره انك انت تقول لهم لا في مشكله هنا مش من عندنا. هذا نقطة مهمة، يعني أنت اهتمامك بالفكرة ومراعاتك للفكرة وتبنيها ومعرفتك للمكيف والأجزاء والمعلومات اللي ستكون نواتج لهذه الفكرة صراحة هي التي شجعتنا والله بصراحة حماسة. نحن أخذنا تلفوناتكم ونوعدكم انه نتواصل معاكم اول باول من ناحيه التجربه هذه، لانه اخذنا وعد من الماليه انه يخلونا نستمر في التجربه لمده سنه. ونحاول ان شاء الله نطورها حتى مجال الطاقه نخليها بالطاقه الشمسيه. نتمنى ان يتحقق هذا ان شاء الله. وتكون ان شاء الله تاخذ تمويل حتى من البنوك باذن الله. باذن الله ان شاء الله خيام منى حتسور بالطاقه الشمسيه، ويمكن هي يعني تكون زي محطات طاقه بمجهودات طول السنه يعني باذن الله. نحن بنحاول ان شاء الله المسؤولين ما يقصروا باذن الله. جزاكم الله خير.